السي مجيد. نعم اختي. واش انا كنحلم؟ واش تلامط في العرام؟ دخلنا عليك بوجه الله، ودابا 2024 ولاو تلامط بالكيلو. خويا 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 ديالي، غادي نبداو لكم مباشرة بالهوته. يلا الدراري، كلشي فرش مع افرشه الاخوين، هزوا واروا لي الهوته عند سي مجيد. يلا مجيد اخويا، قلتي لي غنبداو بالهوته، ارى لي الهوته، الهوته تنادي ديال تركيا. كندير 90 درهم. اليوم؟ قال المتابعين ديالنا واحد الثمن اللي خيالي ان شاء الله. اللي هو؟ هو 30 درهم. 30 درهم الدراري، يلا الدراري، 30 درهم. الموديل تينسي في موديل، شوف وفيه السويف ديال البنات. ها انتم، ها هو ديالو ثاني. ارى لي ال vert eau الرضا، 30 درهم. 30 درهم. ما بقاتش 80 وما بقاتش 90 درهم، 30 درهم. شوفي لي. درهم. شوفي شوفي هذا شحال تيحمق. شوفوا لي، شوفي لي الزواق. هاوته واعرة هذه سيدي. هذا 3 pièces كاع. اه، 3 pièces. الله يعطيك الخير، 3 pièces البنات ب 600 ريال. كنعاودوا ناكدوا اللي بغات. matelassé هذا. النقطة المهمة اللي قلتي لي مجيد. هذا اللي بغات يخيطوا راه يخيطوا، اللي بغات الثوب يديه يديه. وهذا الشيء راه ما فيش كمية كثيره. وما فيش livraison. راه كيجيو الناس، كاين اللي كيدوز السيمانه، كاين اللي كدوز 4 ايام، 3 ايام، وكيجي كيقول لي راك انت كتكذب، هذا الشيء ما كاينش. هذا الشيء راه كاين. الاول البنات. راه غيدي كلها يدي اللي مقسم ليه. donc البنات، اللي بغات تخيط عندنا في الهوته هادو مرحبا، اللي ما بغاتش تهزي اختي، جي هزي، تكي على ال rouleau ديالك وهزيه. كمية محدوده، 30 درهم. 30 درهم، راه 30 درهم. يلا ها الزرق راه فيه suivi، ال beige taupe، هاد ال beige taupe ديالو تا هو راه فيه suivi. يلا هاد الدراري، يلا اري اختي. المهم الا بغيتي اكثر معلومات اكثر تواصلي مع الدراري. وكنعاود ناكد، هاد الشيء راه تيمشي من النهار الاول. 600 ريال البنات. النهار الاول كيمشي. هاكا. ما بنادم 3 ايام، 4 ايام. ويقول لك سيمانة، فينا هو. ويجي يقول لي فينا هو. 3 اورو كما شفتوا على برا، 3 اورو يا البنات، حصري ديالكم. راه كون درتي ليها مجيد 30 درهم برا ما تبقى ما pièce. تبقاش والله. والله ما تبقى. راه حيت السلعة ديال 90 درهم، 100 درهم هي 30 درهم. ولكن البنات دابا liquidation، الناس ديال جميلة اونلاين بغا يفرح اللي عنده واللي ما شوفوا عندوش. تبارك الله كيفاش دايرين خدمه. ها انت. خدمة شي حاجة واعره. ها انت اختي، يلا 30 درهم. زيد زواقه اخرى، يلا الله يعطي الصحة الطاقم اللي مورا الكواليس اللي غيجمع الدروينه كامله. ها هو. ها انت الخضر الملكي، يلا 600 ريال. اللي عنده شي séjour، اللي عنده شي صالون صغير. ها انت تخدمي على جوج وجوه، ها بغيتي كاع بالخضر هكا تخدمي هكا. ها كاين لاله مولاتي، شوفي لي اختي البروكات ياكل الدق، 3 اورو. ها كاين البنات، يلا اختي. شوف بروكار ديال ال matelassé ديال 120 درهم. oui، شي هوته brocart matelassé و30 درهم. فين؟ عند افريشه الاخوين البرنوصي. ما كاينش الخيال العلمي. الخيال العلمي البنات، اللي سبقات تدير ال rouleau. اللي ها انت سبقات اختي. تدير. جي شدي ال rouleau ديالك بحال هكا، هزي تكي عليه والله وجري جري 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 وطوعي. 30 درهم البنات، 3 اورو، كل شيء فرش معانا. شوفي ملي كنقول لك راه كاين suivi ولكن الكمية قليله جدا. عرفت؟ يلا صحابات البرنوسي، سعداتكم بافرشه الاخوين. راه نهار يتلاح فيديو جيو. شوفي راه ماشي في النهار، نقول واقيلا في سويتو. ساعة شو كيمشي هادشي. اروا لي الدراري، يلا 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 كلشي، يلا يلا. شوف تبارك الله الجمهور، شوف ما شاء الله. الاخوين، زيد ولدي ار. brocart 3 D ثاني 160 درهم. هانتي هذا راه 3 D، شوف شوفي لي الظهر ديالو. ديال 160. يلا اختي ديال 160 درهم، 30 درهم. واش الخيال هذا ولا الواقع؟ يلا البروكار، ال brocart البنات 3 اورو. ار ديال ال vert eau، واه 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 على ال vert eau كي داير. هذا باقي فيه الكميه، تبارك الله، هذا باقي فيه شي جوج صالونات ولا ثلاثه. بروكار ديال 120. هانتي هانتي، والله العظيم الا اثمنه خاصه والله. شوف كيتهلا فيكم مجيد، قال لي راه عيط لي، قال لي شوفي ديري لي شي وقيته راه غادي نتهلا في ال client ديال جميله، وجيت فرحانة والله العظيم البنات. بصحتكم وراحتكم. ها انت اختي و 600 ريال البنات، الهوته تنادي. شوفوا راه حنا مهبطين ال rideau، كون سمعوها عباد الله يد من الفوقانيه ما غتبقاش. شوف تبارك الله ال gris، شو ال gris، شوفي لي واش هذا بروكار 600 والجاليه المغربية والناس 120 درهم و160 درهم و80 درهم و90 درهم. راه في ساعته يقدر يمشي، حتى حاجة ما تبقى. كنت كنقول لواحد الدريات على التكاشط ساعة تيمشيو، كنا نقولوا نهار، دابا هذا الشيء راه تيطير. نهار ويجيو الناس. البنات مرحبا بكم. دوز 3 ايام راه ما يجيش يقول لي بنادم هاد البروكار هذا. يلا اختي البروكار بثمن الرومي عباد الله، واش هذا الخيال العلمي؟ واش هذا الشيء ب 30 درهم؟ يلا اختي عزلي واختاري الهبشه édition من عند افريشه الاخوين. مرحبا بكم. يلا الدريات، سي مجيد السلعة باقا بميكتها وكتحل جديده. ها انتم البنات، سلعه جديدة وثمن هوته باقا بميكتها البنات. كدير 60 درهم، راه دخلها لداخل. غنديرها غنبيعها ب 60 درهم. ولكن اليوم راه غنعطيها للمتابعين ديالنا cadeau الله ان شاء يحفظك. الله. يلا البنات، 30 cadeau درهم إن ليك شاء واللي الله. عزيز عليك. لا، 30 السلعة ديال درهم. 60 درهم قل من ثمن الجملة. قل من ثمن الجمله، 30 درهم البروكار البنات. يلا اختي، وهذا راه فيه ال quantité. انا اليوم دخلت والله ما عرفت باش غنبدا. غنبداو لكم البنات بهذا الموديل ديال جاكار. هادشي راه خيال. شوف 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 شوفوا، تبارك الله ما شاء الله، السلعة كتحل قدام عينيكم، كما تحطات البنات كما غتمشي. ها الورده، ها الطلميطه، 30 درهم صافي شفناها. عطيني الموديل الثاني، ارى لي الالوان، ارى لي الزواقات. الترابي ديالها. شوف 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 الترابي ميود، الله يعطيك الصحه. 30 درهم يا البنات. هذا يتحط لداخل يتعلق تولي 60 درهم، اليوم 30 درهم. الطلميطه ديال الترابي. اها، جي دير هذا تما، الله يحفظك. ها انتم البنات، 30 درهم، 600 ريال. ارى لي ولدي الزرق الملكي، نشوف، ارى نشوف، ارى نشوف. ديما تنهضروا على الورده وعلى الطلميطه والجديده البنات. ها الورده، ها الطلميطه، الله يعطيك الصحه. هادو هما افرشات الاخوين. الخضر الملكي. الدار ديالها. سرح سرح. دائما في الزواقه الاولى مجيد. يلا ارى، ها هي قدام عينيكم، اقسم بالله البنات الا كما تحطات جديدة وغتمشي قل من ثمن الجمله. هذا cadeau من عند جميلة اونلاين ومن عند مجيد الاخوين. يلا ديما الاخوين تيفرحوا الناس كاملين. ندوزو للزواقه الجديدة ثاني. الزواقه الثانية سالينا البنات من الجاكار شفتوه، غادي ندوزو الموديل الثاني دائما في الورده. هادو راه غير solde البنات، الهوته تنادي. يلا. ديالها. هذه موديل الزيكزاك. OK، شوفوا كيفاش كتجي. قلنا الجاكار الاول زيكزاك، فيه البيج taupe. في هذا البيج هذا. فيه ال beige clair. تبارك الله على الدراري، ما شاء الله عليهم. ها انتم الدراري مقاتلين معاكم، راه عاد الدراري خصهم 30 درهم الواحد باش الطلميطه ديالها. ديال هاد العطش هذا. شوفوا البيج ديالها، ال beige clair، قلنا ال beige taupe. غير بشوية عليك حبيب ديالي. ها انتم البنات. ال gris ديالها. سلعه من الباله كما كيقولوا الدراري اللي عندك مباشره. ها انت اختي، شوفي لي ال gris و bien sûr فيها الزواقه الطلميطه ديالو. ديالها. وهادو راه فيهم quantité ياك؟ آه. هذه فيهم سوي، لا واش كاين فيهم زعما كمية كبيره؟ كمية محدوده، داكشي اللي حتى هي محدوده. الله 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 الله. الكمية اللي بغيتي. كاينه صافي، الله يعطيك الصحه. في هذا الملكي هذا هذا. الموجود البنات. ها انتم، هذا cadeau حبوبات جميله، 30 درهم. شوف شوف شوف، تبارك الله، شوف السلعة كتقطع حداكم. زيد اخويا شرق ليا، ارا تكيس ليا على الناس. الطلميطه. ها انتم الخضر الملكي. وشحال من واحد اليوم جا سول عليهم، تيقولوا ليه بلاتي باقي ما السلعة ماشي ديالي. ماشي اللي هذه ديال الناس ديال جميلة اونلاين. الزرق ملكي هذا. الخضر الملكي هذا، ال bleu ديالو شحال غزال. شوفوا لي اللون يا البنات، شوف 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 الازرق يا بنات. الطلميطة كان bleu ديالها. marine غزال، bleu marine تا هو فنيون. انت واختيارك. الطلميطة ديالها. حنا كنهضروا هنا مع الناس الدراوش، الناس الدراوش اللي بغاو تفريشه ثانية او لا تفريشه ثالثة وبغات تكون بثمن مناسب. السلعة مليحه. السلعة فيها مليحه. الترابي هذا. 30 درهم ناقصه واحد 30 درهم، بحال ناقص 50%. الله يعطيك الصحه. الكادوات اختي، واش عندك ال papier، داك ال papier cadeau باش اللي جا دير لها papier cadeau نديرو لك عليها اختي ملي تخيطي. الطلميطه ديال الترابي. انتم البنات، شوفي لي الترابي، شوفي لي اختي موديل تينسي في موديل، الزواقه تنسي في مزواقه. وباقي لنا ال gris، الله يعطيكم الصحه. ومازال لنا اللون الاخير اللي هو الخضر الملكي. donc هذا c'est un gris. ال gris ها انت ديالها. اختي، شوفي البنات. انا نوريك شوفي الطلميطه لي ديالها. تبارك الله. وهذه الطلميطه، وهذه هي الهوته اللي وعدكم بها مجيد قبل ما شرى الحولي، عقلتوا عليه قبل العيد الكبير، قال لكم رانا معاكم في الهوته. 30 ديال ال gris. درهم. وغيبقى لنا bien sûr الخضر المالي، هذه طلميطه، و bien sûr كاينه الخديه. ديالها. ما شاء الله عند الوليدات، الله يحفظهم. ايوا هذه هي الهوته، وهذا جهدنا عليكم البنات. 3 اورو، 30 درهم عوض 60 درهم، يعني عندك فين تختاري، عندك الهوته مع افرشه الاخوين. اقل من ثمن. وملي كنقولوا الحصري راه الحصري، ثمن ديال الدراويش من عند افرشه الاخوين. مرحبا بالناس كاملين من طنجه حتى القويره. كنعاود نقول توصيل داخل كازا، خارج كازا، وداخل المغرب وخارج المغرب. غير هي ما تعطلوش، الهوته راها تطير في ساعات. وسعداتكم يا الناس. هذه مبره اللي كان الثمن ديالها اللي كانت 150 درهم. 150 درهم يا في واحد الثمن اللي خطير. شوفوا لي البنات المبره، بدينا لكم بال uni اللي فيه ال ramage، كيجي على هذا الشكل هذا. وديما تنقولوا المبره ال original. شوفوا لي الورده ديالها كيفاش كتجي، فيها غير liquidation او لا liquidation. برومو، يعني كمية محدودة كما تنقولوا. فيها ال gris، ها هو. فيها داك سوي فيها لا جوج. فيها الكرونه. وفيها الكرونه. هذا dédicace للناس الاصالة يا خيتي. نشوف شو الكرونه الكرونة؟ تبارك الله كيفاش دايرة. الكرونه كي دايرة ديالها، شفتوها البنات؟ الكرونه قلنا وال gris. كل وحده والزواقه ديالها. اييه، هذه فيها suivi كامل، فيها الفرماج. اييه. فيها deux pièces. هذه فيها deux pièces وهذه فيها deux pièces. بجوج فيهم deux pièces، deux pièces. هذه رومية وهذه بالورده بلديه. والثمن قلنا ما بقاتش 150 وما بقاتش 140، غادي يبقى الثمن ديالها اليوم 90 درهم. 90 درهم يا البنات. الاول مرة كتوصل المبره لهذا الثمن. وخلاص، كما كتعرفوا الريدوات راهم standard، يعني تيمشيو لك مع اي صالون خديتي اختي المطروز. حتى اللي بغات تبدل غير rideau مرحبا بها عندنا. Voilà، هنا شوفي جي هبشي وروني و40 درهم اختي. اللي عجبها شي موديل 40 درهم البنات. يلاه اختي، مرحبا بكم. صدمتيني مجيد. مبرة رومية هذه، قلابيه الصفر اللي بقى فيه بزاف. Donc ال gris ما بقاش بزاف. اه، بقات فريشه جوج تقريبا، داكشي اللي بقى. اللي ساهل ان شاء الله غيدير. وال rose cachemire شحال باقي فيها مجيد؟ ال rose cachemire هو باقي فيه جوج فريشات تقريبا. Donc سمعتوني ولا لا؟ والمبره البنات ثليجه غتبقى ب 45 درهم الاول مرة في التاريخ. والموديل البنات ديال الميطه كيجي style فيرزاتشي. فيها هذا المطار هذا ديالها تا هو راه 3 pièces. هذه راه كانت 160 درهم، اليوم راه غنخلي المتابعين ديالنا واحد الثمن اللي خيالي. يلا اختي، من قل راس 3000 المال ديالها. قل من راس المال. قل من راس ايوا المال. ها انت اختيار مبرة digital. قل من قل راس ايمان المال. بتشوير الطرقي. فمرحبا بكم عندنا. حنا كنتواجدوا عند افرشه الاخوين اللي كيتواجد البنات في البرنوسي، جامع حدا جامع طارق، معروف ومشهور بالاثمنه المتميزه. فغنبداو لكم دائما. حنا كنتواجدوا في مسجد طارق البنات، هو هذاك اللي كاين في الراس، راه هو داك، كطلعوا مع الطلعة directement. Voilà، هنا كاين حمام الصحراوي، هو هذا البنات، ما كاينش اللي ما تيعرفش حمام الصحراوي. Automatiquement كاين افرشه الاخوين هنا، ما عندكمش تلفوا فين تلفوا. هيك مقابل مع متجر يونس اللي كيبيع التوابل والفواكه الجاهزه. مرحبا بكم عند التمر والكركاع يا البنات. كاين واحد مول البالطه هو كيبيع البال غزال. و voilà، donc اللي بغات حتى الحلوة هي موجوده. فغادي نشوفوا اكيد سي مجيد اليوم اللي موجد لكم الاثمنه ولا في الخيال ولا في الاحلام. Donc تفضلوا معايا، مرحبا بكم. الاثمنه اليوم غادي تبدا قل من 25 درهم كما كتسمعوا اللي عندنا liquidation في البروكار البنات، في البروكار العادي، البروكار ال matelassé، واكيد حتى في الرومي. فمرحبا بكم عندنا في البرنوسي. السلام عليكم حبوباتي الغاليات، مشتركات وكذلك مشتركي قناة جميلة اونلاين. اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم كاملين معايا في حلقة جديده. معنا اليوم مجيد اللي داير لكم البنات واحد الاثمنه ما يمكنش خياليه. حنا كنتواجدوا في البرنوسي كما شفتوا في اول الحلقه. واكيد البنات اللي بغات تجي عندنا مرحبا بها، كنديروا توصيل داخل كازا، خارج كازا، وداخل المغرب وحتى خارج المغرب. كما كتشوفوا البنات معنا des articles غزالين. اللي بغات تفرش دارها اليوم قل من 25 درهم لاله مولاتي. يعني كندنا الريدويات، عندنا البروكار بجميع الانواع، عندنا المبره وعندنا حتى الرومي البنات. واللي بغات شي حاجة اكيد غادي تفضل معنا. فالاثمنه كما قلت في متناول الجميع، في متناول الجميع البنات. يلا الكبيرات ديالي اش كتسناو؟ اللي عجبها شي موديل سكريني. واكيد معنا السي مجيد اللي غادي يقدم معايا حلقة اليوم. مرحبا بك معنا. مرحبا بك اختي. ساليتي الحولي اخويا؟ سالينا الحولي، سالينا ال congé. سالينا الحولي، دابا يلاه يبدا congé اخر ثاني. ان شاء الله. كي داير السي مجيد؟ لاباس عليك؟ صحة لاباس؟ الحمد لله، الله يبارك فيك. مرحبا بالمتابعين. الله يطول عمرك. الجميع. اكيد. وراه كاينه عندنا اثمنه جد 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 مناسبة ان شاء الله. واش باقا شي سلعه من داكشي اللي صورنا؟ اجينا شي حاجة جديده. مشى داكشي، داك الصوت والهوته مشات. ان شاء الله، وعندنا الهوتتين. كاينه هوته جديده. سلعه جديدة جبنا باقا بالميكا ديالها، غتكون فيها الهوته ان شاء الله. الله يعطيك الخير. وهذا هو مرحبا افرشه بكم، مرحبا الاخوين. بالمتابعين ديالنا. الله يطول عمرك. Donc حنا نتوما كنرضيو الجميع، خصنا كتحلوا جميع ايام الاسبوع؟ اه، خطا يوم الجمعة إن شاء الجمعة الله. كتسدوا نهار يوم كامل. الجمعة. وكتحلوا الصباحات من؟ الصباح من 9 حتى ل 10 الليل ان شاء الله. OK، donc كما كنشوفوا كاين ما لذ وطاب في عالم الافرشه، واكيد الاثمنه اليوم جد متميزه. مناسبة. كاين الجديد البنات كما قلنا في البروكار. عندنا ال brocart matelassé، عندنا المبره ديال ال digital، عندنا الخير موجود. والخياطه حتى هي باثمنه مناسبه. كلشي Donc باش غادي تبدا لينا كلشي السي مشي مجيد؟ بخاطرو ان شاء الله. هادشي اللي كاين. دخلنا لهم هذا البروكار الجديد ديال السيديه، صايفي شي حاجة زوينه. اييه، شوفوا ها لي هو فيه الالوان. الكرونه ديالو. شوفوا الكرونه، عاشقات الكرونه. ال ciel ديالو فيه ال gris، فيه البيج وفيه البيج طوب. هذه زواقه جديده. زواقه جديده. زواقه رومية البنات، ماشي رومية، بلديه. style جديد. شوفوا لي كي الطوماطة كتجي. ديالها كيفاش. حنا غادي نوريوها لهم في مخده déjà مخيطه. مخيطه مخيطه. شوفوا البنات، موديل جديد، زواقه style. اروقيه. الخديه ديالها في الكرونه. بحال شكل الزليجه غزاله. هذه عاوتاني الاصالة يا البنات في الزواقه. اي شي حاجة فنة. جديد، اخر ما كاين. اخر ما كاين البنات في آخر ما البروكار. كاين. زواقه البروكار جدادين. شوفوا لي ال vert eau ديالها تيحمق. الفاصلة. تتحمق هذه. شي حاجة زوينه، نصرحوا لينا نشوفوها. عجبتني الزواقه لان شوية تا style اللي مغايرة البنات على ستيلات جداد أختي. على الورده. شوفوا لي الموديل وشوفوا لي الثوب ديال البروكار دائما شي معروف، حاجة واعرة زويقه تبارك زوينه. الله، وخدمة. صبنا وردوا البنات. سخونة. ها انت اختي هذه الخديه و bien sûr التلميطه اللي بغات تدخل مع الانيات راه عندك un large اللونه choix. ديالو كاين ال ciel، كاين ال gris، وكاين البيج. كاين البيج. اللي وريناكم فيه. البيج. deux pièces حتى هو. هو البيج هو. البيج تيقبل على كاع الالوان، على ال grenat، على البيج ال nude. يدخل مع ال grenat. الخضر الملكي، الازرق الملكي، انت وبالك. ايوا يا حاجة سيدي. زوينة. شوف لي ال beige top شوف ال beige ديالو. ال top ديالو كيفاش donc داير. البيج على جوج. الطلميطه ديالو. والثمن مجيد الثمن اليوم؟ ديما كنديرو ثمن مزيان. اللي هو؟ هاد البروكار هذا كندير 60 درهم، اليوم غنخلي المتابعين ديالنا ب 39 درهم ان شاء الله. يا الله. 39. زواقه البنات جديده. جديدة. موديل خطير. والثمن غير 39 درهم. إن شاء الله. يلا اختي ما بقاش 60 درهم، الله يعطيك الصحه. غنبقاو ديما في البروكار. عندنا هاد الزواقه ديال ال brocart style جديد حتى هي. نوريكم trois bleu، pièces. شوفوا ال bleu jean شحال تيحمق، شوف. فيها ال beige top ديالها شوف. حتى هي. شوفي ديال ال beige top البنات. فيها ال ciel ديالها ها هو. ما شاء الله تبارك الرحمن. انت نقولوا موديل تنسي في موديل، لكن الاختيار و trois pièces البنات. trois pièces وشي حاجة واعره. شوفي ليا هاد ال ramage اللي فيه شحال غزال. بروكار هذا كيجي شوية مخدوم بالصم، شي مقفل. حاجة زوينه. شوفوا c'est un vert وغتدخل فيه ال ciel غزال غزال غزال. وعاوتاني كما قلنا زواقه مغايرة، اللي بغات الرومي ها هو، اللي بغات اختي الورده البلدية ها هي. شوفي لي باش تخدمي les cadeaux، باش تخدمي لي التالف التلميطه. ديالها ها هو كيفاش داير. هانتي كوسانات. ال beige top ديالها هو. فيها ال bleu jean trois pièces. هو هذا عاوتاني 3 pièces ولا troisième، ال quatrième couleur. كاين. فيها اربعة الوان. شوفوا هو. ال beige top. ال beige top ديالو كيفاش كيجي. هذا كنقول لكم البروكار غيغزو العالم. البروكار البنات فات المطروز خلاه ليه، لان كيكون الثمن ديالو خفيف. كنبيعوه ب 60 درهم، راه اليوم غنخلي المتابعين ديالنا ب 49 درهم ان شاء الله. 49 درهم دائما في الزواقات الجداد البنات، ما كايناش 80 وما كايناش 90 درهم. وخليكم معنا راه يلاه بدينا يا البنات، غادي نبقاو ديما في البروكار. كاين هاد الزواقه هذه ديال البروكار شي وريده روميه، شي حاجة زوينة ديال البروكار ديال ال H هذا. هذا يتسمى سميتو ال H، البروكار ال H. ديال ال H. لان فيه هذا ال motif H. فيه هاد ال bleu jean ديالو. كيمشي تا هو 3 pièces. Oui trois فعلا pièces. noir فيه يا ما شاء ال noir ديالو الله شي trois تبارك الرحمن pièces. على الاسود. شو هالجمال في الاسود. غنوريهم الاسود ان شاء الله. فيه ال beige top ديالو ها هو. donc تا هو تيمشي دائما بال suivi ديالو، فيه ثلاثة ديال les cordonnets. عقلوا البنات الموديل ديال ال H خطير. donc ال noir ال nude ديالو. noir واعر، وحتى الخديه تبارك الله مخدومة بشكلات زوينين. ها اش قلنا ال H لان فيه ديك الزواقه. كاين ال simple ديالو بال ramage. اييه. دائما تيجي ال ramage مخدوم. ديالو زوين. راه فيه الصم البنات. شفتوه؟ الصم راه شفتوه؟ مخدوم شوف. بروكار ديال الصم، شي حاجة واعره. شوفوا عاوتاني هنا la même chose، شوفوا. نعطيهم الخديه ديالهم يشوفوها اختي جميلة. شوفي لي اختي. الخديه كيفاش مخدومة ديالو. شوفي لي، يعني قلت لكم كتجي الورده الوسط، حاجة كيجي ال ramage من هنا مخدومة الجناب. غير. الفصل الاخر كيجي simple. simple uni. واللي بغات دير ال uni عاوتاني هنايا العادي، داك الانيات العاديين. ودير الزواقات في الخديه راه كيجي عاوتاني تيحمق. donc ال bleu jean ديالو تا هو تيمشي 3 cordonnets، فيه ثلاثة اللوينات. فيه ثلاثة اللوينات اللي فيها. والثمن ديال ال H؟ الثمن ديما ثمن مزيان. اللي هو؟ كانت ب 70 درهم، اليوم راه غتبقى المتبعين ديالنا غنخليوها لهم ب 49 درهم ان شاء الله. الله الله الله. الله ورينا يعطيك ال bleu شي جين ستة. ديالها. هاد هذه اللي ال bleu jean هاز ها هو. دابا مجيد، ها هي خديتها اختي حتى هي خدمتوها ب la même chose، تتجي face uni كامل و face الاخر uni كامل. الله يعطيك الصحه. شي حاجة يلا واعرة. اختي، يلا البنات سكريني، واي موديل عجبك سكريني، راه كما قلت لكم كاين ما شاء الله موديلات غزاله واكيد في متناول الجميع. يعني انت وجيبك وانت وشنو بغيتي، وهذا الشيء اللي وريناك راه غير مقدمه. يلا غادي ندخلوا لك في الصحة مدام، غادي نبقاو ديما في البروكار وفي الزواقات اللامنتهيه. عندنا بروكار ديال الريشه ثاني، شي حاجة واعره. هو هذا البنات 3 cordonnets ديما. بروكار ديال الريشه. فيه ال beige top. فيه ال beige top 3 pièces، فيه ال bleu jean تا هو 3 pièces، وفيه البيج تا هو 3 pièces. très bien. شوف البنات. الخديه ديالو في البيج كيفاش كيجي. شوف شوف. هي. تتحمق. الوردة ديالها هي. يعني les 3 cordonnets كلهم داخلين في خديه وحده، وانت كتلعبي ال bleu jean ب les coussins ديالها هو وكتلعبي. تا هو. تبارك الله. هانتي في الخديه الصغيرة دابا وريناكم الخدية الخديه الصغيرة، الكبيره. الخديه الخدية الصغيرة. الصغيرة، علاش الصغيرة. ال motif ديال ماشي ورده ما تيحددش الخديه، كتلعبي فيه كما بغيتي. ديالو تبارك الله كيفاش طالع. بلاتي بلاتي اخويا نشوف، بلاتي نشوف، بلاتي نشوف. وشو تبارك الله كيفاش جا مع البيج. شنو ال noir ديالو تبارك الله شوف. كيفاش طالع. الفصل الاخر ديالو. نديرو تيحمق تيحمق. شي coussin ديالها تتجي بحال هكايا. دخلنا تيجي هذاك الفاصل الاخر هنا. القرعي او l'orange كل شنو تيسمى. الكالدو ديالو كيفاش تيجي. مخدومة غير منه فيه. منه فيه. كتعطيه تبارك 3 pièces كاملين مخدومين منه فيه. الله. مشى ال noir ديالو. شو اللي بغات تدخل مع داك le jaune. شوفوا البنات، pardon، الريشه، حنا ديما تنديو على الخديه. ما شاء الله، فيها ال beige taupe كما قلنا، نعاودوا اللوينات، فيها ال noir اللي وريناكم دابا، فيها ال bleu ال beige. jean، وفيها البيج ديالها، البيج ذهبية البنات، ال beige clair، حيت ملي تيكون ال beige taupe تنقول لكم ال beige taupe. donc فيها حتى هي 4 couleurs، اربعة د اللوينات. هي وأكيد شي حتى هي خدة فيها ديال ثمن خدة زوين. صغيرة كتجي ها هي. لا قلنا ملي كيكون الرومي ما كاين السيال كتحيريش. ديالو تاني. يعني خمسه. نعطيكم السيال ديالو تا هو. خمسة د الوان البنات. السيال ديالو. شوفوا لي تبارك شوفي الله الا عندها شوفي شي دار ما جديد. فيهاش الضو بزاف، ها كيتريح اختي. فيه 4 pièces. هذا هو اللي تنقول لكم standard، تيمشي لكم هذاك. جر لي داك ال uni مجيد، هذا تيمشي لك، هذا هو standard، هذا هو اللي تيمشي مع الالوان كاملين ال uni. ها ال uni ديالو. خطير. خطير، اللي بغى يدير الطلميطه تيجي في الطلميطه. يجي واعر، و bien sûr les accessoires تيتخدموا باي لون. ال carreau ديالو ها هو تا هو. وكيجيو طلامط هذا. الله يعطيك الصحه. فيها الطوب، فيها ال bleu jean اللي بغى. خمسة د الوان. خمسة 5 د الوان couleurs. فيها. بالنسبة للثمن ديالو حتى هو اليوم من عند فريشه الثمن الاخوين. هذه تي كنا دايرين ليها 60 درهم، اليوم راه تبقى هي ان شاء الله 49 درهم. 49 درهم. باش كلشي يستافد. سجلوا يا البنات، سجلي لي يا مدام، كل شيء يفرش البروكار اليوم من افرشه الاخوين. اكيد معنا المبره اللي فيها واحد الثمن خيالي. مبرة رومية، شي حاجة زوينه. صدمتيني مجيد. مبرة رومية هذه فيها هاد الذهبي ديالها. شوفوا فيها البنات. ال beige taupe ديالها، فيها هاد الكاشيري هذا، فيها الباج، بقات فيه شي حاجة قليله. شوفوا البنات. الكاشيري كيفاش كيجي. الاول مرة غادي تسمعي المبره بهذا الثمن. هذه liquidation ولا شنو؟ Liquidation. عرفتي البنات، كتجي بحال الشكل ديال الثليجه. 70 درهم، 80 درهم، اليوم راه درنا لها واحد الثمن اللي خيالي ان شاء الله. خيالي. بقات عندنا كمية محدوده، فيها اغلبية الصفر اللي بقى فيه بزاف. donc ال gris ما بقاش بزاف. بقات فريشه جوج تقريبا، داكشي اللي بقى، اللي ساهل ان شاء الله غيدير. وال rose cachemire شحال باقي فيها مجيد؟ ال rose cachemire تا هو باقي فيه شي جوج فريشات تقريبا. donc تقريبا واحد جوج فريشات في ال rose في المبره، جوج في ال gris، الموطارد هو اللي باقي فيه. والثمن البنات صدمة للجميع. درهم ان شاء الله اليوم غتبقى لهم 45 درهم. وسمعتوني ولا لا؟ والمبره البنات ثليجه غتبقى ب 45 درهم الاول مرة في التاريخ. والموديل البنات ديال ال uni ديالها اولا ديال التلميطه كيجي style Versace. donc شوفي ليا سكريني، والناس اللي كيعشقوا المبره سارعوا لان هاد الفرصة ما مناش جوج، هذه حصريه. غادي نبقاو ديما في الميزات. ها انتم البنات سمعتوا كيقولوا، يعاود كمية محدوده، جوج تفريشات في ال gris وجوج في ال rose cachemire. عندي brocart matelassé، شي حاجة واعرة ثاني، ها هو. هذا هو اللي داير tendance دابا، هذا ال brocart matelassé. شوفوا تبارك الله التفريشه فيه كي كتجي يا البنات. Brocart matelassé ها هو. هذا كيجي bombé بوحدو، matelassé تبارك الله كيجي عامر، الشوفه فيه غزاله، genre مطروز. تحلفي عليه حتى مطروز. هذا هو البروكار اللي داير tendance البنات. اكيد فيه زواقات كثيره، ياك مجيد؟ اه، فيه زواقات كثيره، عندي فيه زواقات اخرين مازال غنوريهم لكم في موديلات اخرين. وحتى الثمن مع افراشات الاخوين جاي دابا، يلاه واكل الحولي، ما نقولكمش دابا راه كمل الحولي. يلا غادي نبداو دائما بالزواقه الاولى اللي هي هذه اللي في يدك. ال gris. هذه هي الزواقه، هذه ال gris ديالها البنات، ال gris كتجي ديالها، زواقه كبيرة شي حاجة واعرة. في الورده، وهنايا خدمتوها فيها جوج. فيها ال départ من هنا بالورده. فيها ال carreau هنايا. الكاروات، ال départ OK. والطلميط راه كيجي فيه الزلاشي ديالها. شوفوا، هذا تا هو موديل فيرزاتشي، وكنعاودوا ناكدوا على ال brocart matelassé البنات. ها هو، فيه نصرحوا لهم ال vert يشوفوا. eau، فيه البيج، وفيه هاد ال gris اللي وريناكم. وشوفي ليا لاله مولاتي التفريشه يا خيتي، شوف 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 تبارك الله. الجلد ديالو. عاود قلبها لينا. الوردة ديالو. قلبها نزيد نشوفوا. شوفي اختي، شوفي تبارك الله ال brocart ال matelassé كيفاش تيجي، وتا هو كما قلنا راه فيه ثمن زوين وفيه ثمن ديما دايرين ثمن مزيان. ثلاثة ديال اللوينات، ياك؟ ثلاثة اللوينات اللي فيه. نعاودوا نقولوا ال vert eau، ال beige وفيه ال gris. الذهبي وال gris. وال gris ديالو. لون ينطح لون. شوفوا الزواقه ديال البيج ديالو. شوفوا لي الشدة ديال ال brocart ال brocart. ثقيل عامر، شي حاجة مزيانه. كيجي عامر غزال. شوفوا لي هاد الكار. الثالث ديالو. عرفتي مجيد، قلت لك الله واحد الحاجة ما تصدقنيش، كنتفرج في واحد الفيلم، واحد المسلسل مصري غزال كنتفرج فيه، وشفت هاد الموديل هذا، شفتو دايرينو couvre-lit. عرفتي كيفاش جا؟ يجي couvre-lit. قسما بالله البنات لقيت تصويره نديرها لكم. Couvre-lit جا خطير، couvre-lit والخديات ديالو جا واعر، وانا نقول هذا هو البروكار. ها انتم، donc فيه ثلاثة ديال les cordonnets، واكيد كما قلنا فيه ثمن زوين. شوفوا ليا. هادي خدمناها. دخل معها حتى ال orange كيجي فن. يا اما ال orange، ال rouge كما قلنا كيمشي اما دائما. ال grenat اما ال orange. mais دابا la tendance l'orange اولا الكرعي. كاين هذا السيال هذا. هو هذا البنات اللي الفوق، ها هو. السيال ها هو. شوفوا كتيجي عندنا خدمتوها. جوج des parades. جوج des parades، très bien. وهنا الورده. كيجي ورده بحال هذا. الله يعطيك الصحه، ورده شيكه البنات، ورده غزاله. ها هي. يعني شوفي انت la couleur اللي بغي اللي عجباتك، مرحبا بك يا اختي، انت تامري وحنا نحطوا لك. هاك هي لاله. علاش تنقول لكم هاد les couleurs تيعطيونا الضو، تيضويو. اللي عندها الصالون clair دير les couleurs foncées، اللي عندها سميتو الصالون ماشي ضوي بزاف دير لي اختي هاد الشمعة ولا هاد التريه هادي. ما شاء الله تبارك الرحمن. هاد البروكار كنا دايرين ليه واحد الثمن، كنا دايرين ليه 90 درهم باش كنا كنبيعوه. اليوم اليوم راه غيبقى المتبعين ديالنا غنخليو لهم ان شاء الله ب 70 درهم. 70 درهم 70 البروكار. درهم. واختاري ليا الزواقه و la couleur اللي عجباتك. غادي نبقاو دائما في الهميزات الحصريين وغادي دخلنا نبقاو واحد البروكار ثاني ديال بيرزلاشي، شي حاجة واعره. شوف شوف. شي حاجة شوف top شوف. ثاني. هذا بروكار. بيرزلاشي هذا كيتسمى بروكار صاري. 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 شوفوا البنات لان فيه الزواقه اللي المثلث فيه ديالو في الحيفه ديالو. واو، الجاكار كي داير تيحمق. كاين فيه هاد الفير او ديالو. هذه زواقه جديده. وفيه هاد ال beige taupe ديالو. هاد ما الخدمة شاء ديالو الله كيفاش تبارك كتجي. الرحمن، شوف. شي حاجة واعرة في ال matelassé، اخر ما كاين في واه. البروكار. واه. شي حاجة عرفتي هذا واعرة. كان كيتخدم بوحدو في ال matelassé، ما تقوليش. ال matelassé. الا خديتي الثوب وبغيتي تخدمي هذه راه تطيح عليك. تقني. كطيح دابا شي تبارك الله. 180 درهم ولا 170 المترو. درهم. والثوب من عندك. الثوب من عندك. غنشوف تبارك الله كيفاش داير هذا البروكار. هذه عاوتاني تاجها شي حاجة خطيره. واعرة هذا راه اخر ما زواقه كاين. كبيرة البنات. لاحظوا معايا. ولكن هذا حمقني هذا ال style هذا. واو، كي غيجي هذا في الطميطه. الصاري ديالو كيفاش داير. شوف الثوب قلت لكم مخدوم الصاري. مليح صحيح. ما يتشنشح ما والو، فهمتي، صبني وردي. واعر. شوف شوف الظهر bombé ديالو غزال. كيفاش مخدوم. تيحمق. مخدوم مزيان. فهمتي الخديه ديالو كيفاش كتجي بحال ما هكا. شوفوا لي الورده، خليني نركز شوية نزومي على الورده. كيفاش قلت لكم اللي تتعجبها الورده كبيرة ها هي هذه عاوتاني الخيال العلمي. شوفوا كيفاش مخدومه، تتحمق. ورده كبيرة. كدير اللور الصاري. تتجي ديالها. الصاري راقية فاصلة جدا. كدير الصاري كيجي وهو اللي خارج دابا tendance هو المطروز. ال tendance هذا اخر ما كاين. اختي اللي ما عندهاش فلوس المطروز ها ال matelassé في البروكار البنات والصاري مازال. شوف الكاريه ديالها تبارك الله كيفاش كتجي بحال هكايا. هذا خطير. هذه le coup de cœur اليوم هو هذا البروكار هذا. كتجي la valise ديالو بحال هكايا. style valise، وتقدروا تخدموا حتى الخديديات الكبار في style valise. يتصيبوا valise. Donc هذا هو شفنا فيه البيج، ورانا مجيد ال vert eau ديالو. ها ال vert eau ديالو شتي تا هو. شوف شوف هو شوف زوين. ليا يا اختي كيفاش كيجي. لا لا ما يمكنش هذا. شي حاجة واعرة. هذا اخر ما الثمن واعر. كاين في المطروز ديال الثمن واعر. ال matelassé. الثمن انا نعطيكم الثمن ديالو تا هو واعر. شوفي لي عاوتاني هذا les couleurs اللي خارجين دابا، les couleurs claires زويونين غزالين و les couleurs pastel. انت كاين جميع، انت امري كما قلت لكم في الاول، انت يا لاله امري وحنا يا خيتي نخيطوا لك ونقادوا لك ونجيبوا لك حتى غنديرو الباب الدار. بالصالون ان شاء الله تما الدار. الله العظيم. Donc هنا الثمن ديالو غادي يبقى. البروكار كنا دايرين ليه 100 درهم وان شاء الله اليوم راه غنخلي المتبعين ديالنا. اسمح. شحال تقول يا اختي جميلة نخليو لهم؟ أنا؟ 75 درهم. 75 درهم يا البنات. 75. ولكن شوف. 25 درهم. شوف راه اخر ما غنات اخر كلتم. ما كاين وبروكار مليح صبان ورد. بالزواقه شي حاجة واعرة. حمقاتنا. انا شفت لكم الزواقه من الفوق باش تشوفوها كيفاش كتجي. شفتي الزواقه البنات شاده في بعضها، ما شاء الله تبارك الرحمن. وهذاك الوسطاني خلاص والصاري قال لهم ما كتعرفوا والو. Donc غادي نبقاو ديما في البروكار، باقي لنا زواقات اخرين في البروكار. كاين هاد البروكار جديد ثاني، بروكار تنشد ليهم اخويا نوريهم هنايا التفريشه كيفاش كتجي. غتقاد لينا غير الخدادي زوج. خديات باش تشوف. شوفوا البنات، شوفوا تبارك الله الطلميطه مخدومة بال matelassé نيت ال uni ومخدومه بهذا البروكار الغزال الفنيون. كيجي موديل رويق يا البنات، وكتدخلوا معاه كما قلنا اي couleur بغيتي، ال grenat بغيتي، الخضر الملكي بغيتي، الازرق بغيتي، الذهبي بغيتي، القرعي اللي خارج دابا tendance. Donc les couleurs اللي فيهم هادو، ال vert هو هذا اللي وريتينا دابا. كيمشي 3 cordonniers البنات، كتمشي الورده. في الباج الورده. taupe تا هو ديالو 3 cordonniers. شوف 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 ال beige taupe كي داير. هذا دابا شوف، دابا شوفي هذا وشوفي المبره، ما تقوليش نفسها نفسها. نفس الزواقه، نفس الخدمه، mais هذا c'est un brocart. الله كيفاش تا هو طالع الخديه ديالو. شوفي لي الكحل والكحل البنات خدموه بالقرعي اولا ب l'orange. طلع بال orange واعر. كيطلع زوين بحال هكا. الفصل الاخر كيجي ورده تبارك. تبارك الله، صالون ملكي يا سيدي ومولاي. انت واختي شوفي والثمن على قد جيبك. غادي نمشيو مع les cordonniers ديالو كاملين في ال noir. Donc الورده اللي كتجي تبارك الله وردانيت. الطلميطه ديالو. شوفي الطلميطه. كندخلو مع هاد ال orange باش كنهرسو اللون باش كيعطي التفريشه ديالو. تحمق. وكاين معاه التال ديالو، ها هو التال ما شاء ديالو الله. بحال هكايا. ال ramage اللي فيه حاجة خطير. واعره. Donc وصلنا الباج للثمن. ديالو. الباج ديالو كاين هنا لتحت. هذا ال beige taupe البنات، باش ما تخلطوش، هذا هذا البيج ال beige taupe مفتوح. وهذا ال beige clair. آه. شفتوا la différence كيفاش كتجي؟ هذا البيج ذهبي. بيج فاتح. بيج مفتوح. شوفوا، هذا البيج فاتح وهذا البيج، انتم تتبان la différence، هذا ال taupe وهذا هذا بيج الفاتح. مفتوح. وتا هو عنده le troisième ديالو. كلهم عندهم ال troisième. واكيد فيه ثمن زوين من عند مجيد. هذا البروكار اليوم حتى هو غنخليو لهم ثمن فيه خطير تا هو. اللي هو 70 درهم ان شاء الله. ما 70 كاينش 80 درهم، درهم ما كاينش البنات. 90 درهم، غنخليو لهم 70 درهم. يعني اليوم اثمنه تقريبا موحدة في البروكار، يعني الغالي فيهم هو ديك الزواقه اللي حمقات جميلة اونلاين اللي دايرة 75 درهم. Je pense كنكونوا كملنا البروكار. ديال 100 درهم، 90 درهم، راه اليوم درنا لهم ثمن خيالي. خيالي. واكيد الميزة اللي شفتو في اول فيديو، هذيك عاوتاني راه ما نهضروش عليها، واللي سبقات دير بها. واحد ال solde خطير. ها ديال انت يا اختي. تركيا digital، شي حاجة واعره. ها انتم البنات، عاشقات المبرة باشكالها واللوينات ديالها، الناس اللي كيعشقوا البوردو، الناس اللي كيعشقوا الازرق الملكي، هذه ال digital باش كتعجبك، فيها كاع les couleurs. تركيا. شوف الموف، الزرق بال dégradé ديالو، ال grenat، ال beige. ال beige، الذهبي، ال noir فيها يا لاله مولاتي. يعني موديل خطيرة البنات. فيها هذا غنسميوه ال bleu لان داخل فيه الزرق. هذا ال bleu. ال bleu داخل فيه الموف. شوفوا الزرق ديالها كيفاش كيجي، ها هو. ودائما كيكون معاهم ال uni bien sûr، قلنا ال grenat، وفيها حتى الموطارد، ما شاء الله. وهي راه كتموج البنات، داكشي باش سموها digital، كتعطيك الضوء. digital. شفتوا البنات؟ شوفوا دابا هي هنايا جالسه، شوفوا شوفوا الضوء فين كاين. شفتها هي بوحدها، تبارك الله ما شاء الله، فيها تريه. Donc غادي نشوفوا التلميطه ديالها، وهي باش كتعجبك بالصحه، الصحة زعما صحيحه. اه صحيح، صبنا. اه صبني والله. الشارع. هذه المبرة اللي ما شوفوا انتم، انا نوريه لكم هكا. شفتوا ملي كتعاودي تقلبيها هكا كتعطيك la couleur. انا نقطع لكم في يدي باش تشوفي هنا كيفاش كتجي، ملي كدير لها هكا كتعطيك les couleurs كاملين. ها انت يا لاله مولاتي. هذه مبرة 3D راه معروفه، digital راه معروف ديال تركيا. فيها donc ال solde. فيها اليوم الهوته. فيها هاد وال grenat خطير. أول simple grenat ديالو خطير. هذا. grenat خطير. وفيها هاد الموطار هذا ديالها تا هو راه 3 pièces. هذه راه كانت 160 درهم، اليوم راه غنخلي المتابعين ديالنا واحد الثمن اللي خيالي. يلا اختي، من قل من راس 3000. المال ديالها. قل من راس المال. قل من راس ايوا المال. ها انت اختي، المبرة digital قل من راس المال. غتبقى لهم 99 درهم ان شاء الله. كانت 3600 ريال، اليوم غادي تبقى ب 99 درهم. درهم إن شاء الله. سجل يا تاريخ. والناس ديال البرنوصي والحي محمدي، الناس ديال كازا وخارج كازا، الهوته مع فرشة الاخوين. تركيا digital 99 عاوتاني درهم. زواقة الجديد. جديدة ثاني في المبرة، شي حاجة زوينه. فيه هاد المسكي ديالها هو. ايه هو هذا فوقاني. البنات. فيه هاد ال gris هذا تقريبا هو ال bleu jean. غادي مزيان. وفيها هاد beige taupe ديالها. هذه مبرة الزواقه اللي كنقولوا لها الاصالة والمعاصره، زواقه بلديه ولكن داخل فيها style جديد. شوفوا style. البنات، كتجي حتى هي كاملة هكا بالصقلي، كلها كلها المبره كما كتعرفوها. شوفوا ال uni ديالها وخلاص الورده الوردة كتحمق. ديالها مخيطه. شوفوا كتشوفوها. اللي كتجي على هاد الشكل هذا. شوفوا البنات، خطيره، تتحمق تتحمق. وهذا الفص الثاني. Donc دائما تنقولوا الخياطة كتبقى لكم البنات الاختيار. صدق اللي بغيتي. Donc هذا ال gris، هذا ال style ديالها هو هذا اللي في الخديه البنات، ها هو هذا. شوفوا تبارك الله، كتهضر على راسها، les couleurs الضويين ما شاء شي الله. حاجة داويه. شوفوا البنات، فنه فنه فنه. الخديه ديالها باش دير départ كتجي بحال هكا. واعرة. départ. غزال. هاد المبرة كانت 140 درهم، راه اليوم فيها واحد الثمن اللي خطير ان شاء الله، غنخليوها 110 درهم. غادي تبقى ب 110 ان شاء الله. ناقصه 30 درهم في 30 المتر. درهم في المتر. اختي، 10 متر ب 300 درهم اختي، باش تخيطي لينا وتبقاي لينا على خاطرك. كاع جميع الزبناء ديالنا ان شاء الله. ودائما كنعاودو نقولوا التوصيل ثمن خطير، والتوصيل حتى لباب دارك، سواء كنتي في المغرب ولا حتى خارج المغرب. غادي نبقاو ديما في المبره وغادي ندوزو لواحد الموديل. المبرة هذه هي نفسها ولكن فيها مغيرة التلميطه ديالها. هاد دابا هاد الناس تغير غير الميطه، الخديه تقريبا هي. نفس الورده ونفس ايه، يعني الورده اللي هنا هي هذه، ولكن c'est à vous de choisir، يا اما تاخذي مع هاد départ ات او هاد، اسمحوا لي، هاد ال uni وهذيك الزواقه اللي قلنا زوينه، ولا تاخذي هذه بال style هاد ال à carreaux وهذا. C'est à vous de choisir اللي بغيتو. تقريبا ال uni ات كيبقاو واحد. المسكي ديالها هو هذا، فيها هاد ال style ها هو. باش نعاودو نفهمكم الناس، كتبقى الخديه نفس الزواقه، كيتبدل غير التلميطه وال uni ات. ها انتم البنات، ودخلي مع ال uni اللي بغيتي. Donc فيها هاد la couleur هادي اللي هي هاد ال vert او اللي غادي ال ciel، الظهر ديالها مخدومة كاملة uni. هذه خديه كيبقى لكم الاختيار تخدموها خديه صغيرة ولا كبيره. تتحمق. شوفوا اللون، شوفوا اللون، لون تينسي اللون. هي فيها جوج ديبارات. الورده ديالها هي. شوفوا لي الملكية البنات، شي حاجة داكشي واعره، شي مبرة خطيرة. طوب تبارك الله، كطلع ما شاء الله. يا سلام. هانتوما البنات، عندك شي صالونات فيها؟ عندي مشي الصالون ديالها. صافي. عندك تصيفطوا الصالون ليا. ديالك باش تلوحي. غنوريكم صالون في المبريه البنات. الثمن غادي يبقى هو هو. 110 دراهم ناقص 30 درهم ان شاء الله. درهم في المبره كامله. اختاري لي اختي الزواقه اللي بغيتي واللون اللي بغيتي. قلنا لكم البنات ال bleu jean، قلنا لكم هاد الترابي هذا غادي شوية المسكي ياك؟ مسكين. ولا غادي البرونز؟ انا جاني بحال غادي برونز شوية هو هذا. مسكين. تما مسكي، وكاين فيها ال vert او البنات. donc ال vert اختاروا ديالها، زوين. اللي عجبها شي modèle، capture d'écran ومرحبا. دوزو directement الريدويات البنات، الخوامي اللي كانت حتى هما فيهم اليوم ثمن زوين. تركيا كيمشي ثمن زوين ان شاء الله. هاد الخوامي اللي كتشوفوا كانوا البنات ب 60 درهم، اليوم حصريا عند افرشه الاخوين ثمن خيالي البنات. اي زواقه عجباتك، اي موديل عجبك ديال 1200 غادي يبقى اليوم ب 40 درهم، 800 ريال المترو البنات. ناقص 20 درهم. وكل وزواقه تتنسي في زواقه. ها انت يا لاله مولاتي، وعندنا حتى واحد liquidation في هاد الزواقه ديال المطروز، حنا جايين لكم ليها. نتوما زوميو ليا البنات غير على شنو عجبكم. 40 درهم كل وحده، يعني درنا شي على شي، اللي كانت ب 80 و 60 كلشي 40 درهم. 40 درهم. غادي ندوزو مع هادي اللي دايرة tendance، راه كان الثمن ديالها 180 درهم. بقات فيها شي 10، بقات فيها شي 6 مترو. فيها يعني rideau واحد. 6 في 4. طروفه بقاو فيها. بقاو جوج طروفه البنات، الثمن ديالها غيبقى غيبقى 80 درهم ان شاء الله. حيدنا 100 درهم، غتبقى 80 درهم البنات. الكبيده تتجي تتحمق. كمية محدوده. ولكن اللون هذا اللي كاين، ما بقى فيها الخضار ولا؟ هذا اللون اللي فيها. فبقى فيها البنات غير هاد ال beige taupe. مازال عندنا السلعة ديال 40 درهم، ها هي مازال الخوامه. شوفوا لي، غنبقاو ديما في 40 درهم ودائما في liquidation. شوفوا لي هذا الموديل، هذا موديل غزال. اسمح لي، شوف هذا واعر. ال style. Très simple وكتجي غزال، ما فيها لا ورده لا والو. chargé ما والو. كتجي بحال les stores، زوينة بزاف. 40 درهم، عقلوا عليا البنات. واللي بغات bien sûr البلدي، حتى انا كتعجبني. نقول لكم هذه البلدية ديال روميه، هذه بحال شكل البغريره. راه كنديرها 80 درهم فاش بانت، دابا 40 درهم. هادشي انا حافظاه راه حيت déjà صورت وصورت داكشي باش تنقول لكم les prix. كلشي 40 درهم. هذه راه زوقتها فنه البنات، شفتوها؟ هانتوما نوريها لكم هنا ونوريها لكم هنايا. هانتوما كي كتجي، شفتوا؟ و bien sûr الفيرزاتشي حتى هي اللي دايرة دابا tendance، حتى هي غادي تبقى غير ب 40 درهم. يلا اختي سكريني وليا البنات. شوفي لي عاوتاني هذا الموديل هذا، هذه كلها غادية لل beige taupe bronze فنه. وخلاص كما كتعرفوا الريدوات راهم standard، يعني تيمشيو لك مع اي صالون خديتي اختي المطروز. حتى اللي بغات تبدل غير rideau مرحبا بها عندنا. Voilà هنا شوفي جيها بشي وروني و40 درهم اختي. اللي عجبها شي موديل 40 درهم البنات. يلا كاين موديل ديال الفراشة. Style جديد. الفراشة كتجي غير في التحت. في. OK، انا سمعت الفراشة كيحسب لي كلها. كاين هذيك. ها شوفوا، ها انتم كتجي الفراشة لتحت هنا وكتجي الفوق هنا، وهنا كيجي كامل طريزه خفيفه. كاين هذا، كاين عاوتاني فراشه بال Cartier الذهبي والابيض، حتى هي كتجي لتحت هنا وكتجي الوسط على ثلاثة د المرات. شوفوا البنات، والثمن bien sûr ديالها اليوم فيها ثمن زوين. شوفوا البنات، شوفي لي الموديل شحال غزال. شوف شوف هذا عاوتاني رويمي. ها انت. شي حاجة واعره. واخر ما كاين هنا الزواقات الاخرين. وتبارك الله راه غير دوت، ما شاء الله عندك un large choix. شوفوا هادو اللي كيدخلوا الضوء. الثمن ديال هاد الفراشة الجديدة شحال غتبقى؟ 70. هذه اليوم غندير لها واحد الثمن اللي خطير. خيالي والجديد. 45 درهم والجديد. يلا اختي 45 درهم يا البنات. اخر ما كاين هذا صالون رومي، صالون بلدي اللي بغيتي. و bien sûr كاين هادو. ديال الخيال ديال بيت. هادو اللي ما تيدخلوش الضوء. اييه، شوف شوفي الخيال وثمن خيال علمي. شوفوا كاين هاد البرونز ولا ال beige taupe، كاين ال beige clair. دائما les couleurs ديالهم standard اللي كيمشيو مع كلشي، كيكون فيهم dégradé على ثلاثة د الالوان. ال beige taupe ديالو. هذا الغامق كاع. الثمن ديال هادو؟ هادو كانوا 80 درهم. Normalement 80. المتابعين ديالنا ان شاء الله اليوم. اسمع، اسمع، اسمع. 70 درهم ان شاء الله. يلا اختي 80 درهم، و normalement راه كيكونوا حتى 90 درهم. هادشي بيناتنا غيبقاو في 70 درهم البنات. اي والله يعطيك الصحة عليها البنات. اللي كيمشيو فيها حتى هي ثلاثة د الالوان، ال beige ال taupe clair. ديالها. شوفوا. فيها البيج مفتوح ديالها، فيها الذهبي ديالها. اييه، انا شحال حمقتني هذه، انا ما درتهاش بقات لي بصراحه. كدير 130 درهم، اليوم راه فيها واحد الثمن اللي خطير ان شاء الله. هذه فريشه الاخوين نخليوهم ان شاء الله 115 درهم. 115 درهم، ما بقاتش كانت ب 180 130 كما قلت لكم. الله يعطيك الصحه. Donc عندك حتى les stores؟ كاين les stores، كاين ريدوات ديال اللولا جديد. لولا جديد اللي كيجي هكا doré. شي. حتى هو فيه لوينات. شوفوا هذا، شوفوا لولا البنات، شفتوه؟ فنه. كاين البيض وكاين الذهبي، كاين هذا الموديل عاوتاني. راه قلت لكم هادو الروميين تيجيو حتى في les stores، تيجيو غزالين. شوف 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 الشدة ديالهم في الصالونات كيفاش كتجي. جوج. كاين ال gris وكاين البيج، هادوك الذهبي ديالهم. كما قلت لكم راه كيكون فيهم زواقات مختلفه. شوف علاش قلنا تيجيو حتى في les stores، لان الموديل ديالهم رويقي بصراحه. هادو غيبقى الثمن ديالهم اليوم؟ هادو راه كنا دايرين لهم 90 درهم، اليوم راه غنخليهم المتابعين ديالنا غناقصين 20 درهم، غنخليهم 70 درهم. 70 درهم البنات، le lin ب 70 درهم، qualité زوينة واكيد موديلات وشي حاجة جديدة. راقية وجديده. البنات سعدات الناس ديال البرنوصي بافريشات الاخوين. وصلنا للرومي واللي تا هو كيحتاجوه الناس مجيد في الديور ديال البحر، في les séjours، في الفوطويات. بلا ما تمحني، ما بقاتش 55 درهم وما بقاتش 45 درهم. ثمن الجملة. الله يعطيك الخير. على الاقل من ثمن الجمله. اليوم اثمنه صادمه، كما قلت لكم في اول فيديو، قل من 25 درهم غادي يبقى اليوم كله. خلاص هذيك الهوته راه هضرنا عليها، راه اليوم المستحيل البنات بام عينيه. هذا الخير اللي كتشوفوه كامل كله، les panneaux كله، الاول، الثاني، الثالث بزواقات جديده، الرابع ما شاء الله، الخامس والسادس تبارك الرحمن، غادي يبقى الثمن ديالهم موحد اللي هو 22 درهم. سجلوا يا البنات، 22 درهم. يلا 2.2 اورو يا البنات، ما كاملاش حتى 3 اورو. فيه زواقات كثيرة ومختلفة كما قلت لكم. الناس اللي عندهم ديور في البحر، الناس اللي عندهم صالونات، les salons de coiffe، موالين المحلات، اللي عندهم des projets، كتبغي دير séjour زوين. 22 درهم المتر. فيه ال jaune moutarde، فيه الخضر الملكي او ال vert para، فيه ال bleu roi، وفيه سيدي ومولاي الكرونه. انت باش تهلا ليا في الوالده. شوف واحد البوردو اخر، هذا دم الغزال، زواقه غزاله، شوفوا بالورده فنه. المهم موديلات حصريين البنات. ها انت اختي اللي بغات حاجة روميه، شوفوا الخضر عاوتاني زيتي، كاين هذا البيج تيخلي بلا عقل، كاين هذا ال bleu roi، وعندكم الاختيار انكم تقلبوا ليا les couleurs مع الانياس. شوفي ليا ال bleu pétrole، شوفوا الزواقه الثانية عاوتاني في البوردو، وشوفي ليا نفس الزواقه en bleu roi. دائما 22 درهم. بلاتي ما وريتكش كلشي. شوفي ليا ال noir، شوفوا ليا الستايلات يا البنات، شوفي ليا les couleurs، شوفي ليا الموديلات. دخلي معاه اي لون موطا، دخل مع ال bleu roi، دخل مع البيج، دخل مع ال gris. شوف شوف اخيتي، شوفي لاله مولاتي، 22 درهم يا البنات بلا ما تحتاري. ومازالين دائما في الموديلات. نعاودو ندخلوا لهذا اللي كيجي فيه هذا ال ramage غزال البنات، شوفوا شحال تيحمق en bordeaux. كاين هذا en gris وكاين ال bleu roi. ونقول لك تقدري تخدمي هاد l'antitache هذا الرومي، تخدموها البنات حتى في بيوت هاد النعاس ديال الوليدات. راه انا درتو تيجي واعرين ال bleu roi. شو هاد ال style عاوتاني ديال بحال المواج، تيجي واعر comme des vagues واعر. كاين هاد البيج اللي داخل فيه ال marron، وكاينه الزواقه الاخرى اللي هي هادي حتى هي داخل فيها le rouge qui bouge، داخل فيها un jaune moutarde غزال، وداخل فيها le vert. وكنعاود نقول لك اي زواقه عجبتك في هاد les modèles اللي قلنا غادي يبقى الثمن ديالهم في الرومي 22 درهم يا البنات. والله الا سدينا المحل تبارك الله وهبطنا ال rideau باش ما يسمعوناش الناس، sinon غادي يولي هجوم. ياك السي مجيد؟ غادي نكونوا وصلنا لنهاية الحلقة ديال اليوم. عرفتي كي كنخليو المحل والهبشه édition. البنات مرحبا بكم كاملين، اللي بغات تخيط عندنا مرحبا بها، واللي ما بغاتش حتى هي مرحبا بها. حنا كنوريكم دائما ماذا جد في عالم طلامط من عند افرشه الاخوين. هكا غادي نقولوا للسي مجيد شكرا لك مجيد، شكرا للطاقم كامل اللي معاك ما شاء الله، الله يحفظك لي يخطيك. راه مازال عندنا واحد المبرة فيها واحد الهوشه حتى هي. اكيد البنات راه غيكونوا شافوها في الاول. هكا نكونوا وصلنا لنهاية الحلقه، شكرا لكم كاملين، ونختموا دائما بهذا ال solde العجيب اللي كيوصل حتى ل 22 درهم البنات. ونختموا على بركة الله دائما بخير الكلام اللي هو اللهم صل وسلم وبارك على الحبيب المصطفى، استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. ما تنساوش دائما même heure même endroit sur ma chaîne. كنحماق عليكم.